يرحمك يا كلمة عيب. المرحومة عيب كانت قائدة ورائدة في زمن الآباء والأجداد، حكمت العلاقات بالذوق ووضعت الحجر الأساسي لأصول التربية السليمة. تحياتي لتلك الكلمة اللي عرفناها من أفواه أمهاتنا وأبائنا، تقبلناها بحب وتعلمنا إنها بتتقال لتعديل سلوكنا، فاعتبرناها مدرسة مختزلة في كلمة واحدة. تحياتي لأكاديمية كلمة عيب اللي خرجت زوجات صابرات صنعنا مجتمعات الذوق والاحترام، وتخرج منها رجالة بمعنى الكلمة كانوا قادة في الشهامة والرجولة. أبجديات كلمة عيب جامعة بحد ذاتها، وحروفها المجانية ب1000 دورة كورسات مدفوعة التكاليف. بحروفك يا كلمة عيب وقر الصغير الكبير، واحترم الجار جاره، وتداولنا صلة الأرحام بمحبة وشوق. كان الأب يقف ويقول لأولاده عيب، عمك، خالك، جارك، سلم، سامح. وكانت الأم بتقول لبناتها عيب ما ترفعوش صوتكم، عيب ما تلبسوش كذا. فتربت البنات على الحشمة والأدب، وتربى الشاب على غض البصر. كان أهالينا بيقولوا لنا عيب ما ترفعوش صوتكم في وش مدرسكم، ما تسخروش من راجل عجوز، ما تنقلوش سر الجار والدار. يا سادة كلمة عيب كانت منبر وخطبة، كانت أهالينا بترددها بثقافتهم البسيطة، رغم إن هما ما كانوش خطبة ولا دعاء ولا مشايخ، ولكنها هي كلمتهم لإحياء فضيلة وذم رذيلة. فتحية من القلب للمرحومة كلمة عيب، ولكل الأجداد والآباء اللي استطاعوا أن يجدوا بكلمة واحدة يبنوا بيها أجيال تعرف الأدب والتقدير والاحترام، ويورثوها لأبنائهم لتظل كلمة عيب كالشجرة كلما تساقطت أوراقها أنبتت أوراق جديدة يقتدي بها أبنائها.